ازيكم يا حبايبي ام روفان، عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين يا جماعه. بس قبل ما اتكلم وتقولوا لي انت بتعملي ايه يا ام روفان، ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناه عشان القناه تكبر بيكم يا جماعه. كل بالبلد مع ام روفان، كل جديد في جديد مع ام روفان. وكل سنه وامه المسلمين يا جماعه بخير، وصلوا على النبي يا جماعه. اول حاجه النهارده بنعمل ايه يا ام روفان؟ بنعمل جلاش صوابع. جلاش صوابع. عملنا الكنافه، عملنا الجلاش العادي ماشي، وعملنا القطايف. مش بعناش قطايف يعني، وعملنا القطايف. لسه بقى الجلاش الصعب، كل يوم هم، كل يوم عايزين حلويات. بصوا، كنافه بالمانجا وكنافه مكسرات، والله الواحد زهق كل يوم اكل. شفتوا العدس؟ انا منزله العدس النهارده. لا هنزل العدس، ومش عارفه هينزل قبل الفيديو ده ولا بعد. بس المهم هو كده رمضان، قلت نجنن شويه، نعمل عدس شويه. ايه؟ لا عشان ما تبهدليش نفسك، روفان اللي عايزه تحط في الصينيه. المهم عشان ما الوكش معاكم يا جماعه، انا قلت لكم روتين النهارده يا جماعه، مش روتين في رمضان. انا ما بعلمش، انا روتيني حال الست المصريه اللي بتقوم من النوم، ما تبهدلش الدنيا، اللي بتقوم من النوم يا جماعه مش عارفه تعمل ايه، حلويات، اكلات، اي حاجه، تدخل على قناتي يوميات انا وبنت روفان، انا وجوزي روفان. ومش هتحتاري يا ست البيت، ادام هتدخلي مع ام روفان، هتدخلي عند ام روفان. فالنهارده يا جماعه بقى روتيننا النهارده في الحلويات جلاش بالمكسرات. انا كنت ناوي اعمل كنافه، بس ابو محمد طبعا على دماغي قال لك لا اعملي جلاش بالمكسرات. هو جوزي بيعشق الجلاش بالمكسرات. طب اعمله بالكريمه؟ لا، جلاش بالمكسرات. فقلت لا، لازم ابو محمد ادلعه وهشتكوا، انتوا عارفين كلمته اوامر، سيف على رقبتي. فالنهارده بقى ايه قلت لنا النهارده يا جماعه؟ جلاش بالمكسرات، ما بياخدش وقت ولا اي حاجه، حاجه كده فاخر من الاخر للست يا جماعه اللي لسه مبتدئه وعاوزه تتعلم طريقه الجلاش. بصوا تقسموها 4/4 كده، بس انا مستعجله بقى مش فاضيه انا بقى ايه اقول لكم تقسموها ايه. انا قلت اقعد قعده بلدي كده واقول لكم احنا بنعمل جلاش. بصي تعملي زي المحشي، صوابع المحشي اهو. طبعا في ناس بتعمله حته واحده كده تقوم مقطعاه في الصينيه، لا كده احسن. كده كل واحد بيبقى مقرمش كده من غير ما يبقى طري من جوه. ولادي بيحبوا. لا عشان ما تبهديش، لان كله سمنه. انا بجيب السمنه احطها كده، انقعها في السمنه كده عشان يبقى ايه كله واخد ايه طعم السمنه. نعم يا روفان. روفان اتدلع. قلت لها اعمل معاك، قلت لها لا ده اسمه عك بقى. لا والله يا روفان شاطره. شفت الفيديوهات اللي هي عامله فيها الكنافه وعامله فيها البسبوسه بتاعت عيد الام بس كده بيضحكوني. روفان اللي عاملاها على فكره، انا ببقى واقفه مش هقول لكم هي اللي عاملاها، بس هي اللي يعتبر هي اللي ايه بتحط كل حاجه. فعشان ما اطولش عليك يا روفان، انت يا بنتي. لا هنكمل بقى الصينيه ونرجع لكم عشان ما اطولش عليكم. بصي بس ايه هعمل لكم واحده كده ايه اللي لسه مبتدئه. ده مكسرات سوداني وزبيب وبشر ماشي كده اهو يا جماعه، ما تكترش كده اهو زي بس انا بعمله زي صوابع المحشي. يلا يا روفان. روفان دي اقول لك ايه، اقول لها لا تقوم بقى ايه ماسكاني من الايد اللي بتوجع. اهو بصوا زي المحشي بالظبط اهو. طيب هنا بقى يا جماعه الجلاش اتعمل اهو، هي دي اللفه عملت كده بس ايه ماشي. هي دي بقى نهايه ورقه الجلاش يا جماعه. هندخل بقى نحطها في الفرن. انا عامله الشربات وطفيت عليها عشان يهدى. طبعا دي سخنه، استني دي سخنه، استني بس، دي سخنه يبقى الشربات يبقى ساقع، دي بارده يبقى الشربات يبقى سخن. غير البسبوسه لازم الاثنين يبقوا سخنين. فتعالى بقى بنحطهم في الفرن ونشوف نهايه الجلاش بتاع ام روفان ايه. يلا اصل المغرب قرب. يلا طب روحي اعملي نكمل كده عشان ما نطولش عليها، وتعالوا لي بقى على المطبخ. معلش يا جماعه، طبعا الجلاش خلص بعد الفطار، وقمت حطاه في الشربات وقعدت افطر. بعد كده العيال قعدوا ينقروا فيه في المطبخ، اكتشفت اللي اتصفى على طول. بص بس جميل جميل جميل، ارمش حته قرمشه بصوا. بس هي صفر ايه بقى معلش. اللي معاه صبيان زي يا جماعه بالذات بيعشقوا الحلويات. لو عجبكم الفيديو بقى تعالى بقى ونختم الفيديو مع بعض. انا زعلانه جدا ان انا ما عرفتش اصورها لكم، كان ساعه الفطار، ف على بال ما اكلت كان العيال خلصوا اوام ودخلوا المطبخ قعدوا ينقروا فيه. فتعالوا بقى نختم الفيديو مع بعض. دي بقى نهايه الفيديو بتاع الجلاش يا جماعه. طبعا ايه رايكم في الجلاش ونهايته عامله ازاي؟ الشربات عامله كوبايتين ميه وكوبايتين سكر، وفات شويه صغيرين يعني ما تستهلكوش كلهم في الجلاش. فده نهايه الجلاش يا جماعه. لو عجبكم طريقتي في الجلاش صوابع الجلاش
تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناه عشان القناه تكبر بيكم يا جماعه. كل بالبلد مع ام مروان، كل جديد في جديد مع ام مروان، وكل سنه وامه المسلمين يا جماعه بخير. بحبكم.